السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم لي تارتوليت ببات بريزي وكريم داموند، يعني كيجيو زوينين. بات بريزي كتجي مقرمله وكريم داموند كيجي رطب محمر، يعني ان شاء الله تجربوهم ويعجبكم. كما كتشوفوا لا كريم داموند كيجي رطب من الفوق، يعني كيجي زوين، وهاد لاغوزيت كتجي ناجحه. ودابا غادي تشوفوا معايا طريقه التحضير. غادي نحتاجو 2 معالق ديال اللوز مطحون، وزلافه ديال الدقيق، بيضه وحده، و100 غرام ديال الزبده مارغرين، 2 معالق كبار ديال سنيده، معلقه ونص ديال الزيت، وساشي ديال الفاني. ودابا غادي نبداو على بركه الله. غادي نضيفوا الزبده تكون على درجه حراره المطبخ، وغادي نضيفوا الزيت وساشي ديال الفاني وسنيده، وغادي نضيفوا بيضه وحده، وغادي نخلطوهم بالخلاط الكهربائي، يعني نخلطوهم مزيان. عاد غادي نضيفوا اللوز، ومن بعد عاد غادي نضيفوا الدقيق. دابا غادي نضيفوا اللوز ونعاودو نخلطو مزيان. ودابا غادي نديرو الدقيق، غادي نديرو النص تنخلطوه. يعني لاباط بغيزي ما كتبغيش تعجن ما تعجنوهاش، غير خلطوها بالاصابع ديالكم. ودابا غادي نضيفو النص الاخر بقى لينا، وغادي نجمعوا لاباط ديالنا. هي فاش جمعناها غادي نديروها في بابي فيلم، وغادي ندخلوها للثلاجه مده نصف ساعه باش ترتاح. ودابا غتشوفوا معايا كريم داموند. غنحتاجو 3 المعالق ديال اللوز محمر، و3 المعالق ديال اللوز ما محمرش، و80 غرام ديال الزبده، و2 معالق ديال سنيده، و2 ديال البيض وساشي ديال الفاني. ودابا غادي نبداو باللوز كما قلت لكم، النص يكون محمر النص ما يكونش محمر. وغادي نضيفو سنيده، وغادي نديرو فاني، وغادي نديرو الزبده يعني ما تكونش مارغرين، وغادي نعاودو نخلطوها. وهي فاش خلطناها مزيان. ودابا غادي نضيفو ليها كما قلت لكم 2 بيض ديال البيض، وغادي نخلطوها مزيان. هاد لاكريم يمكن لكم تستعملوها بزاف ديال الحوايج، بحال لي شوسون سكري، بحال باتشيتي ديروها من الفوق، بزاف ديال الحوايج يعني كتكون زوينه. وهي فاش خلطناها غندخلوها للثلاجه تنبغيو نخدموا بها. يعني كتجي زوينه بنينه. ودابا غادي نسرحوا لاباط ديالنا. من بعد ما ارتحت غادي نرشو بدقيق، يعني ضروري باش ما تلصقش لينا لاباط ديالنا. وغادي ندلكوها يعني ما تكونش رقيقه بزاف.
ودابا غادي نقطعوه بالمول ديال لي طارطوليت. الا ما عندكمش سيركل على هذا الشكل يمكن لكم تخدموا غير بالمول على حسب اللي متواجد عندكم. وما غاديش نطيبوهم في ليمول، غادي نوريكم واحد الطريقه جديده. الا عندكم ليمول ديال لي مادلين وغادي نقلبوهم وغادي نحطو عليهم لاباط ديالنا، يعني كيجيو احسن من ليمول، كيلصقوش ما والو، يعني كيجيو زوينين. وغادي نجمعوا لاباط جات لينا نخدموا بها، غير نجمعوها ما نعجنوهاش. وليمون اللي قلت لكم نحطوا عليهم لاباط. يعني هاد الطريقه عجبتني ونتمنى تجربوها حتى نتوما وتعجبكم. وهما فاش كملتهم غندخلهم الفران درجه الحراره 150 وما نشعلوش الفوق، نشعلو غير لتحت. وهاهما فاش طابو ما تخليهمش يتحمروا، غير يبان لكم صافي تجمعوا صافي خرجوهم باش يكملوا الطياب ديالهم مع لا كريم. يعني ما نعمروهمش بزاف بلا كريم على القياس. الا عندكم البوش حسن، غير انا ما كيتواجدش عندي دابا وخدمت غير بالمعلقه. فاش غادي نكملوهم غندخلوهم تاني للفران. وما الا جاب الله دخلتهم الفران ما تبقاوش تطلعوا عليهم حلاقاش لا كريم غادي تهبط ما غاديش تنفخ. الا عندكم الفران فيه زاج يعني غادي يبان لكم واش تحمروا ولا ما تحمروش. وهما فاش طابو يعني كيجيو محمرين، لا كريم داموند كتجي زوينه ورطبه. وان شاء الله حتى نتوما تجربوهم ويعجبكم. ولا بات بريزي كما قلت لكم كتجي يعني ما كتخسرش، كتجي هي هذيك وان شاء الله يعجبكم. ولا كريم حتى هي كتجي رطبه، يعني ما تخافوش. يعني كي تبعتوا الطريقه اللي قلت لكم ان شاء الله غادي يجيو ناجحين 100%. وبسلام عليكم ونتمنى تجربوا لا غوسيت ان شاء الله والاعجاب ديالكم ضروري ان شاء الله. يلا بسلام عليكم.